صباح الفل يا حليمة. صباح النور يا حبيبي. ناموسيتك كحلي يا اخوي. يا حليمة، ده انا ما حسيتش بنفسي، حطيت دماغي على المخدة رحت في سابع نومة تقريبا كده. نوم السراير كان وحشني قوي. طب وماله يا حبيبي، ما انتوا ما نمتوش طول الليل. تعالى بقى اغسل وشك على بال ما اجهز لك الفطار عشان تروح تقف معاه. اقف مع مين يا حليمة؟ مع عاطف، ما هو جاب حاجة البياض وشغال في الشقة. هو احنا لحقنا؟ وبعدين انا مش فاهم عاطف بيجيب الباور ده منين. وهو يا حبيبي فرحكوا ده شوية؟ ده الناس كلها فرحانة، ده احنا ما صدقنا. مش عارف يا حليمة، انا حاسس ان انا اتسرعت. نعم يا اخويا اتسرعت، سبع سنين واتسرعت. جرى ايه يا واد؟ انت قلقان ولا ايه؟ ايه يا حليمة جرى ايه؟ هو ايه اللي قلقان دي؟ لا طبعا انا مش قلقان، انا بس خايف لا تكون صابرين هي اللي متوترة ولا حاجة. اسمع، احنا ستات ما عندناش قلق وتوتر من الناحية دي. في ليلة حنتها احنا بنقعد معاها ونفهمها تعمل ايه، واللي كنا بننحى منه بنقول لها تعمله، اصل الحلال بيجي على فجأة كده. الله، ده انتوا الموضوع عندكم سهل قوي. يا حبيبي الدور والباقي عليك انت بقى. لو كان ابوك عايش الله يرحمه كان قعد معاك وفهمك تعمل ايه، انما انا اخلاقي ما تسمح ليش ان اتكلم معاك في حاجة زي دي. طبعا. وعلى رأي المثل، لو لقيت واحدة لابسة مايوه مش معنى كده انها بتعرف تعوم، لكن لو لقيت واحدة لابسة فستان فرح تبقى اكيد خلاص عارفة. خلاص يا حليمة خلاص، ايه الاباحة اللي انت بتتكلمي فيها دي؟ امال انا اخلاقي ما تسمح ليش اتكلم في حاجات زي دي؟ عيب كده ما يصحش. بفهمك يا واد، الحق عليا. المهم هتعملوا ايه في الفرح؟ لا فرح ايه؟ فرح ايه يا حليمة؟ ده انا يا دوب الفلوس اللي معايا هتكفي اوضه النوم بالعافية. اخسى عليك يا رضا. لا يا حبيبي لازم تفرح، دي بنتي يتيمة وغلبانة والبنات بتحب الحاجات دي. يعني هو بمزاجي يعني يا حليمة؟ ما انت اديكي شايفة كل يوم الأسعار بتزيد عن اليوم اللي قبله، مش طالبة مصاريف زيادة بقى. يا سيدي فرحها ولو بحاجة بسيطة. أقولك تعالى نعمله فوق السطوح، انت تروح تجيب كم كرسي وفرعين نور من عند عمك حسين اللي على أول الحار، وليك عليا أنا جهز لك سندوتشات الجبنة الرومي، وكل واحد ياخد سندوتش مع حاجة ساقعة وتبقى اتقاضت، والبت تهيص وتفرح زي بقية البنات. مش عارف يا حليمة، أنا خايف أتورط في مصاريف زيادة. يا حبيبي سيبها على الله، وطالما بتسعى في الحلال يبقى ربنا هيفرجها إن شاء الله. ماشي يا حليمة اللي تشوفيه. حبيب أمه يا ناس، ربنا يا حبيبي يجعلها جوازة الهنا. قادر يا كريم.